حبيبي، الله يحفظكم. الله يخليك. استاذ علاء، مدير الانتاج بشبكة الاعلام العراقي، التلفزيون العراقي. اهلا وسهلا، شرف. استاذ عقيل البدري، معاون مدير الاذاعة. شرف بكم اعزائي، اهلا وسهلا، مرحبا، اهلا وسهلا، اهلا بكادر الاعلامي، اهلا وسهلا، الله يحرسكم ان شاء الله، الله ينصركم ان شاء الله، الله يحرسكم. الله يقضي حوائجكم ان شاء الله. نجيكم بس مو بهذا الوضع. بالخدمة ان شاء الله. يوم خلال ايام الاسبوع، مو خميس. بالخدمة ان شاء الله. محتاجين جدا. بالخدمة ان شاء الله. خدمتكم عزيز، الله يحفظكم. اهلا الاساتذة، اهلا الاساتذة الاعزاء، اهلا الاحباب، الله يحرسكم ان شاء الله.